السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم عروض بيم الجمعة الجاية 25 اكتوبر. هاد العروض وطنية اللي غتكون في جميع محلات بيم. عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب like واشتراك القناة باش يوصلكم ديما الجديد العروض. وكنبداو ان شاء الله بالماكينه ديال الصابون. بزاف الناس اللي غيشوفوا الماكينة ديال الصابون فغادي يفرحوا، لان بزاف الناس كيسولوا عليها وكيبغيوها ترجع في ضمن العروض. بالنسبة لهاد الماكينة فكما عندها مميزات فعندها بعض العيوب، كلشي غادي نذكروه في هذا الفيديو باش يعرفوا الناس شنو غادي ياخذوا. بالنسبة لهاد الماكينة كما قلنا اول حاجة بالشهادة ديال بزاف الناس فكتبقى اقتصادية وخدمتها مزيانه. القياس ديالها فعندها 85 سنتيم في العلو و53 سنتيم في القطر ديالها، والعرض فيها 60 سنتيم. كنعطيكم هاد العبار حيت بزاف ديال الناس كياخذوا الماكينة الصابون ما كتكونش عندهم البلاصة ديالها في الكوزينة، كتكون الرخامه هابطة بزاف. بالنسبة للبروغرامات فكيكون فيها 15 programme. في الطريقة باش كتبروغراميها فهي سهلة. هاد الساروت هذا فكتبقاو تدوروه على كل programme ولا كيليق. كاين programme اللي كيكون سريع، مثلا الحوايج كيكون ديال الصيف، ملابس داخلية او شي حاجة ديال القطن. وكاين ال programme اللي كيكون معروف مثلا اللي كيشد الوقت طويلة فكيكون عادي. بالنسبة للماكينه ديال الصابون كما قلنا في الاول اهم حاجة فيها الاقتصاد في الماء والضوء، فهذه راها اقتصادية 100% وكتهز 7 كيلوغرام. الثمن ديالها 2499 درهم. كاين ايضا هاد الطاولة ديال الكي او الطاولة اللي كتصلحوا فوق منها الحوايج، فيها 3 ديال الزواقات واللوينات مختلفين. الطول ديالها متر 10 سنتيم على 33 سنتيم في العرض ديالها. كتطويها وتوقفها ملي تسالي بها، والثمن ديالها 150 درهم. كاين ايضا هذا المجفف ديال الملابس قابل للطي، العلو ديالو تقريبا متر و6 على 79 سنتيم، الثمن ديالو 130 درهم. كاين ايضا هذا الرف ديال التخزين، الطول ديالو تقريبا متر و51 والعرض ديالو 42 سنتيم والقطر ديالو تقريبا 26 سنتيم، الثمن ديالو 319 درهم. وكاين ايضا هاد السلة ديال التخزين اللي جات غير بهاد اللون هذا، ديالها في العلو 50 سنتيم والقطر ديالها 38 سنتيم ونص، والثمن ديالها كيبقى 120 درهم. وكاين ايضا هاد المنشفه ديال الغسيل او الطاولة ديال الغسيل كتنشر عليها الحوايج، حتى هي كتطوى، جات غير بهذا اللون هذا، والثمن ديالها 200 درهم. كاين ايضا هاد المجموعة فيها جوج ديال الاغطيه للملابس، الثمن ديالهم 20 درهم. وكاين ايضا هاد المصفف ديال الشعر بالبخار دايرين فيه تخفيض، الثمن ديالو كان 250 درهم، دابا رجعوه 170 درهم. كاين ايضا هاد البلاكار ديال المجوره، جا غير بهاد اللون هذا الابيض، العبار ديالو تقريبا العلو 66 سنتيم والقطر 38 سنتيم، وبالنسبة للعرض ف 18 سنتيم، فيه 4 طبقات، بقى الثمن ديالو 110 دراهم. هذا فيمكن لكم تخدموه بزاف ديال الحوايج، يمكن لكم تخزنوا فيه الملابس او الاغراض ديالكم او المطبخ، فهو عملي بزاف. وكاين ايضا هاد المجموعة فيها 3 ديال العلاقات ديال الملابس، الثمن ديالهم 8 دراهم. وكاين ايضا هاد المجموعة فيها جوج ديال الاكياس للغسيل، الثمن ديالهم 12 درهم. وكاين ايضا هاد النظام ديال الدوش كامل، الثمن ديالو 350 درهم. فبالنسبه لل qualité ديالو فكاينين الناس بزاف كيتشكاو منه حسب تجربتهم، فقال لك كيتصدى. كندوزو لهاد المنظم ديال الحمام، جا غير في هاد اللون هذا الابيض كما كتشوفوا في الصورة، فيه 3 ديال les étagères، الثمن ديالو 200 درهم. وكاين ايضا هاد المجموعة فيها 3 ديال العلب ديال التخزين، الثمن ديالهم 75 درهم، فيهم القياسات مختلفة، كاينه الصغيرة والمتوسطة والكبيرة. وكاين ايضا هاد السلة ديال التخزين فيها 3 ديال القياسات، بالنسبة للكبيره ف 70 درهم، المتوسطة ب 50 درهم، والصغيرة ب 40 درهم. كاين ايضا هاد حاوية القمامة، الثمن ديالها 130 درهم ديال ال inox، كتهز تقريبا 6 لتر. كاين ايضا هاد الحوض قابل للطي، فيه غير هاد اللون هذا، كيتجمع تقريبا. القطر ديالو 11 سنتيم على 32 سنتيم، والثمن ديالو 17 درهم. وكاين ايضا هاد السجادة للحمام او زربيه، الثمن ديالها 40 درهم. جابوها بزوج ديال اللوينات، كاين هاد اللون هذا الرمادي، كاين اللون الابيض. كاين ايضا هاد المرحاض التعليمي للاطفال، القياس ديالو تقريبا العلو 60 سنتيم والعرض ديالو تقريبا 32 سنتيم. جا غير بهاد اللوين هذا، الثمن ديالو 100 درهم. وكاين ايضا هاد القدم مضاد للاهتزاز، فيه 4 ديال les pièces، الثمن ديالو 12 درهم. الصراحة دايرين فيه تخفيض حيت كان الثمن ديالو غالي بزاف كيجي. وكاين ايضا معنا واحد الوعاء ديال الصابون ب4 دراهم. وكاين ايضا هاد السداده ديال الحوض، جات غير بهاد اللوين هذا، الثمن ديالها 5 دراهم.